حبايب قلبي، طبعا هاي حاليا وين؟ بالتيرمن. حبايب قلبي، طبعا احنا حاليا وين؟ بيلوا، والمكان هسه اللي رايحين له تيرمنال. طبعا هاي الباصات توصل لها، فخلينا نروح نطب لهذا المكان. طبعا هذا المكان شنو؟ مياه كبريتيه، وراح نطب ونشوف الاجواء ونشوف لكم هم الاسعار. Let's go. طبعا هذا هنا المختلط، مثل ما جاي نشوف، هذا هنا مختلط، وهذا هنا هاي الجهة هاي حمام يعني وسباحة بس للنساء. هاي الجهة هنا بس للنساء، وهذاك المختلط. بس صراحة يعني أجواء حلوة وممتعة، ويعني أسعارها مو كلش غالية. هذا الجزء قسم النساء هذا هنا. طبعا يا اخوان، هذا الباص اللي هنا بالشارع مال التيرمة، وهاي التيرمة مثل ما جاي تشوفون مكتوب، وهاي هنا اسعار كل شيء. طبعا اكو بس مسبح، اكو بس حمام، كل شيء، وكل شيء له سعره. هاي هنا الامانات، تاخذ لك مفتاح تخلي جوازك، تخلي غراضك بيهن وتقفل الباب. الماي حار، تعال خلينا ننزل وراكم الاجواء. طبعا الاجواء جبلية جميلة جدا، تعال خلينا ننزل وراكم. طبعا مثل ما جاي نشوف يا اخوان، الماي يطبخ، يعني صدق يطبخ. شوفوا شلون متبخر، وشوف هذا الجمال. وهاي اجواء جميلة جدا. طبعا ننزل بالماي، حار حار يا اخوان، الماي يطبخ، يعني صدق يطبخ. والمنظر هم شنو؟ المنظر جميل طبعا، اجواء جميلة. الله، سبحان الله. طبعا هذا الماي من جوا القاحيه تطلع حارة، من غير طباخ، من غير heater، من غير كل شيء. والله سلامكم العافية. شوفوا الجبال، طبعا بنص الجبال هاي الترمله، بنص الجبال صايرة. واليوم اول يوم اللي بتركيا ونص صنابي. حبايب قلبي، طبعا هاي هسه خلصنا شنو؟ من الترمه. هنا هم اكو شسوار بامكان الشخص يشسور. طبعا صراحة صدق روعه روعه روعه. يا اخوان تعالوا خلينا ننزلكم هاي النافوره. طبعا الماي اللي بيها يطلع من جوا القاع حار، فتعالوا وياي خليني اراويكم هاي النافوره. طبعا مكان جميل. هاي اول ما ننزل راح يكون درج، ولا طبعا هذا الدرج ما اعرف شو، شفت العالم يشربون ماي من عندهم. شوفوا يا اخوان، سبحان الله. بس خلينا نخلص هذا الشخص فشي روعة. طبعا الخضار دار ما دار النافوره روعه. ثواني. طبعا يا اخوان هاي النافوره الماي يطلع من جوا القاع حار، والاتراك شرب. نهاية الدرج مكان هم جميل مليء بالرسمات، وهسه بإمكان الواحد يشوف المسبح اللي كنا بيه من فوق. بس هذا مكان بين بالليل حلو، إنارة مرتبة. صراحة يا اخوان القعدة هنا فوق يعني صدق راحة نفسية. يعني هنا تدخل من التيرمن للمسبح، تطلع تصعد المدرجات وتقعد هنا فد ربع ساعة، المزاج يظل يشتغل شوي، وتشوف هاي الرسمات الجميلة اللي ورانا. طبعا صراحة رسمات جدا جميلة مثل ما جاي نشوف، روعة حلوة ترى يلوى. طبعا هذا أول مكان اكتشفته حاليا في يلوى، ترميلا، يعني المياه الكبريتية. طبعا كلش عادي بتركيا من تمشي بالشارع وتلقى هاي الكلاب الحلوة جاي تلعب. ولا منظر جميل.